كان يا مكان في قرية صغيرة، كان هناك ملك سخي جدا، وفي يوم من الأيام نادى على خدمه وقال: كلما قلت كلمة هذا عظيم، أعطوا كيسا واحدا من العملات الذهبية للشخص الذي أثني عليه. في إحدى الأيام ذهب الملك للصيد مع جنوده، تعمق داخل الغابة ورأى رجلا عجوزا يزرع شجرة بالقرب من منزله في الغابة. فاحتار الملك وظن أن هذا الرجل يبدو كبيرا في السن، فهو يزرع شجرة، لابد أنه يعلم أنه لا يستطيع أن يأكل ثمار هذه الشجرة، فلماذا يزرعها؟ أمر الملك جنوده باستدعاء الرجل العجوز إلى قصره. في المساء ظهر الرجل العجوز أمام الملك. سأل الملك الرجل العجوز: كم عمرك؟ أجاب الرجل العجوز: يا سيدي عمري 81 سنة. ثم سأل الملك: كم يوما ستأخذها النبتة التي زرعتها اليوم لتؤتي ثمارها؟ فكر الرجل العجوز لبعض الوقت وأجاب: جلالتك، النبتة التي زرعتها اليوم ستؤتي ثمارها خلال 10 إلى 12 عام. مرة أخرى سأل الملك الرجل العجوز: كم سنة تعتقد أنك يمكن أن تعيش؟ أجاب الرجل العجوز: جلالتك، لا أحد يستطيع أن يقول كم سيعيش، ولكن وفقا لصحتي اليوم أعتقد أنني أستطيع العيش لمدة 4 إلى 5 سنوات أخرى. فقال الملك: إنه من المستحيل أن تأكل ثمرة الشجرة التي زرعتها اليوم، فلماذا كل هذا العمل الشاق في زراعة الشجرة في هذا العمر؟ في هذا العمر تحتاج إلى أخذ قسط من الراحة في المنزل. فقال الرجل: سيدي، إذا لاحظت فلا بد أنك رأيت أن هناك العديد من أشجار الفاكهة بالقرب من منزلي التي زرعها جدي عندما كان في مثل عمري. لو هو فكر أيضا بهذه الطريقة، اليوم أنا وأولادي لن نأكل من ثمار تلك الأشجار التي زرعها شخص آخر بالأمس، وأنا اليوم آكل ثمار تلك الشجرة. وبالمثل، إذا زرعت شجرة اليوم فغدا سيأكل شخص آخر ثمارها. ولهذا السبب من واجبي أن أزرع شجرة للآخرين اليوم. لا ينبغي للمرء دائما أن يفكر في نفسه فقط. بعد الاستماع إلى هذه الإجابة من الرجل العجوز، أصبح الملك سعيدا جدا، وتحدث بشكل عفوي: هذا عظيم. بمجرد أن قال الملك هذه الكلمة، أحضر الخدم كيسا من العملات الذهبية وأعطوه للرجل العجوز. فقال الرجل العجوز: يا سيدي، الشجرة التي زرعتها اليوم ستؤتي ثمارها بعد سنوات عديدة، ولكنني حصلت على ثمارها اليوم على شكل هذه العملات الذهبية. بعد أن سمع الملك هذه الكلمات من الرجل العجوز، خرجت من فم الملك مرة أخرى بشكل عفوي: هذا عظيم، هذا عظيم. عندما سمع خدم الملك هذه الكلمات مرة أخرى من فم الملك مرتين، أعطوا مرة أخرى كيسين مليئين بالعملات الذهبية. أخذ الرجل العجوز تلك الأكياس 3 من العملات الذهبية وعادا إلى المنزل بسعادة. كما ترى في الحياة وفي حياتك، سوف نجد أنه عندما نقوم بأي عمل صالح ولا نتوقع أي شيء في المقابل، فسوف نحصل على ثمار عملنا في يوم من الأيام، وبالتأكيد سوف ننتظر المكافأة في المستقبل.
على سبيل المثال، إذا زرعت شجرة اليوم، فبعد سنوات قليلة عندما تكبر تلك الشجرة سيراها الآخرون، وسيستظلون تحت ظلها ويأكلون ثمارها، وبعد ذلك ستحصل على أجر ذلك. يمكن القيام بالأعمال الصالحة بعدة طرق، حيث يمكنك إطعام الفقراء ومساعدة الفقراء على تعليم الأطفال القراءة والكتابة، ومساعدة الأشخاص ذوي الإعاقة، ومساعدة المشردين في معاناتهم. أو يمكنك إطعام قطط وكلاب الشوارع. الخير يتحول إلى إيثار مع الوقت، لا تذهب سدى أبداً هذه الأعمال الصالحة. عندما تفعل عملاً صالحاً بإيثار، ستشعر بالسعادة والرضا فوراً في قلبك نتيجة عملك المتفاني وغير الأناني. ستكون النتيجة أكثر من خيالك، لذلك تذكر دائماً أنك لا تعيش هذا اليوم حتى تفعل شيئاً من أجل شخص ما. لا يقتصر تأثير العمل الصالح بإيثار على الآخرين فقط، بل يمتد ليشملك أيضاً بشكل ملموس. فعندما تعيش حياتك بروح الإيثار والتفاني، تزدهر روحك وتزداد قدرتك على التحمل والتصدي للتحديات بثقة وثبات، وهذا ينعكس على صحتك النفسية والجسدية بشكل إيجابي، مما يجعلك أكثر قدرة على مواجهة الحياة بكل ما فيها من تحديات وصعوبات. لذا يجب أن تتذكر دائما أن كل فعل صالح تقوم به يحمل في طياته تأثيرات إيجابية تتجاوز حدود الزمان والمكان، وعليك أن تعيش كل يوم كما لو كان آخر يوم في حياتك، حيث تسعى جاهدا لبذل الخير وتقديم المساعدة لمن يحتاجها، لأن العطاء هو مفتاح السعادة الحقيقية والرضا الداخلي الذي يمنحك إشراقة وجاذبية تشع على من حولك. عندما تنغمس في رحلة العطاء والتفاني، تشعر بتواصل مع الحياة بشكل عميق، حيث يملأك الشعور بالرضا والسعادة مع كل لحظة تقدم فيها المساعدة وتكون سبباً في إضاءة حياة شخص ما.